الشارع الصغير ده المياه جاية منه نازلة هنا كده. ده طبعا شارع تاني رئيس اهو، المياه اللي جاية نازلة كده بتتجه للشمال. ماشي. تمشي المياه، لو أنا وقفت تلاقي المياه بتمشي تاني. توصل بسرعة رئيس الأزواج تاني. إن شاء الله بقى، إن شاء الله نيجي في النظام إن شاء الله. طبعا المناظر بتمشي بتخلص.